واعرة. كيف؟ ديال الكرافس. كرافس خضرين. واعرة. نعناع ما لقيتوش باقي. نعناع؟ الغد. دابا هي تجي تغسل لينا الدجاج هنا؟ وكون غير لقيناها يا ربي لقاها. وتجي تغسلو راك تغسلو لي وصاحبتها. دابا تغسلو ولا تحسبو عليك؟ ولا تغسلو مع الطياب. كلشي كتغسل. انا صايبه واحد الخلطة واعرة دغيا تفكها. فله شكرا حبي.